السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو سريع رابيد على l'analyse technique ديال l'action de Tijari Wafa Bank. علاش تيجاري؟ باسكو لاحظنا لي 3 dernières séances واحد لو موفمون شوية على في لي بنك تقريبا كاملين، مي en particulier تيجاري وفا بنك و لا بنك سنترال بوبولار يعني البنك الشعبي. دونك هاد الجوج داروا ان بوتي موفمون رابيد هاد لا سيمين ديرنيير. نشوفو ديجا بارابور لاناليز ديالنا شنو كان. كيف ما كنا قلنا انه اخر مره شفنا لاكسيون ديال التجاري كنا درنا انه غادي تبقى مستغنيه شويه في هاد لا زون اونتر 350 360 سكي تي لو كا. دونك بقينا فريمون في هاد لا زون هادي اون زيغزاغ دو فاسون بيرمانونت في هاد لا زون اللي زعما باش تلعب فيها ما كاينش شي تريد فين غيدار مزيان، سوف كو سي اون زون داشا كيف ما كنا ديفينينا من قبل، اون زون داشا d'accumulation ديال بغيتي en vue ديال اون مونتي à la recherche زعما à la recherche ديال لي نيفو سوبيريور اللي كانوا من قبل. لان الا جينا نقدروا نقولوا راه باقا لا فيليير ديال لي بونك مازال ما ديكولاتش، مازال في لا فاز ديال لا كريز ديال الكورونا فيروس. دونك لي ميم فالور اللي كانوا في شهر 4 اللي كنا اتينيناهم اللي هما نفس هاد لا زون هادي لي فالور سوبيريور في هاد لا فاز هادي باقي لحد الان. آه، الشيء الجديد الوحيد هو ان إلا لاحظنا هاد لي 3 ديرنيي جور فدي بوجي فيرت متابعين. دونك شاك جور تاك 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 كان هاد لي 3 بوجي فيرت هادو مزيان، سي اون بون انديكاسيون دو لا هوس. خرجنا من 360 وبقينا غاديين بيان سور. لا ديرنيير جورني هبطنا شويه بارابور من قبل، مي اترافير اون بوجي فيرت انكور بدينا لتحت وعاودنا طلعنا. ار اس اي حتى هو بيان سور سور ار اس اي عندنا واحد لا لين دو طوندونس قديمه شويه تري انتريسونت واللي هي فريمون لا كاستور ديال هاد لا لين تو سامبلومون كتعني لا فونت. بيان سور لو غوبون على هاد لا لين كاينين اون بون بوزيسيون ديال لاشا، هادشي اللي كاين. ملي كنقربوا ليها فكتكون عندنا اون بون بوزيسيون داشا، الا قطعنا لتحت فهادي سي مومون دو فونت. ماتنون نشوفوا لي زون ديالنا، لي زون كيف ما كنا حنا مديفينينهم من قبل باقيين هما نفسهم 375 380. اخر كوره كان عندنا هو 363، يعني ما بعيدش بزاف على لا زون ديال 375. انا شخصيا عندي دي زاشا اللي درتهم في هاد لا زون هادي داشا. دونك دابا صافا بوغ لي زاشا اللي درتهم 300 درتها 350 ولا 360 انا لي دو نيفو عندي. دونك البروميي واش راه سي اون هوس؟ سا ميطون لان ما كيبانليش زعما واش كاينه شي حاجه. باغ اكزومبل البنك سنترال بوبولار شفنا ان لي ريزولطا ديالهم كانوا تري نيجاتيف بارابور للسيمستر الاول. Donc ils étaient très négatifs. Et pourtant, l'action طلعت. Ce qui est bizarre un petit peu. Ça pousse à réfléchir. N'empêche. La zone هادي, je pense que il faut un peu نتلاحوش في الشرا. Je pense pas que c'est le moment d'acheter. C'est le moment de prendre un peu le recul في les banques. يعني le secteur bancaire, c'est un secteur très dangereux. في هاد لا فاز ديال الكوفيد. كان من المحتمل انه يستافد بزاف من هذيك لابيس ديال الطو ديريكتور، مي ما بانش لنا شي حاجه، في لو كور سا ايتي رابيدمون ابسوربي. هادشي كان وقع هنا جو بونس في هاد لا فاز هادي. دونك لو 15 16 لو 16 6 طق. Et après, ça a été absorbé dans une journée, ça a été absorbé le lendemain. داكشي اللي دار في نهار absorbé الاخر وكملنا في هاد لا stagnation. Maintenant, qu'est-ce qui peut changer? Ce qui peut changer, c'est que fondamentalement زعما ما كيبانليش شي حاجة جديدة. دونك كيبقى ليا l'objectif actuel ديالي انايا à atteindre pour le moyen terme هو 420. بالنسبة لي 420 سي اون زون اللي غادي تكون اون زون تري تري امبورطون. هذا وكاو كونفيرمينا بدا ديجا لي دو زون اللي عندنا انترميديير 375 380 ومن بعد 395 400. سي دي بوتي زون ما كاينش انترفال كبير، ولكن هادو سي دي زون اللي خدمو من قبل واللي وقفوا لو كور من قبل وكي سون انتريسون. دونك il faut les considérer quand même. شنو نقدروا نزيدو مثلا الفيبوناتشي مثلا اللي كوميدي je l'ai pas tracé auparavant باش نشوفو شنو تيعطي حتى هو.
Alors justement كيعطينا دابا النيفو الأول ديال فيبوناتشي راه تيتقاس راه تيرس دونك 364 on le casse مي النيفو الجاي هو 392 يعني à l'entrée ديال لا زون ديالنا حنا من قبل النيفو اللي من قبل 415 حتى هو à l'entrée ديال لا دوزيام زون ديالنا وهذا اللي كيقرب ديك لا زون ديال 420 دونك هذا فريمون سي لو نيفو انتريسون اللي كنا قلنا ديال 420 و كوريسبون نيفو 05 ديال فيبوناتشي دونك الاناليز ديالنا اترافير غير ديال لي ريزيستونس و لي سيبور كتوافق مع اش كيقول سي فيبوناتشي. alors قبل ما نكيتيو on va faire une petite vue rapide الام سي دي نشوفو واش تيقول. alors الام سي دي partir من هاد لا فاز كلها دوزها en zone d'achat en fait كان في la zone d'achat ولكن دابا il est acheteur الام سي دي il est acheteur clairement كيف ما كتشوفوا il est acheteur donc le signal force à moyenne mobile donc il est acheteur c'était juste pour confirmer نزيدو عاوتاني نزيدو le stochastique peut-être غير باش نزيدو نشوفو شنو عندنا le stochastique. Le stochastique par contre تيقول لك راه كانت هاد لي دو dernières séances كانت فيهم un signal d'achat ولكن تقلبات الدوانة indiquant une sorte de possiblement واحد le retournement ولكن بلاتي رانا ما مريقلوش. pour le régler normalement هذاك نديروه sur 5 et l'autre sur 4 ملي ريقلناه il est acheteur tout simplement il est acheteur ce qui est vrai. Donc les trois indicateurs اللي كنستعمل de base ils sont acheteurs. عندنا هذا إلا بغيتي نزيدو لي مويان موبيل je pense pas les moyens موبيل ما يعطيوناش شي حاجة كتيرة باسكو مازال باقي نقلبو في هاد لا زون كاملة شي دو 380 jusqu'à 320 c'est une zone morte بالنسبة للتجاري c'est une zone d'accumulation إلا كنتي باغي تشري en vue ديال أن التجاري أن إلا كنتي تايق في التجاري أنها كبنكة كبيرة في المغرب وفي لافريك في الموند بون في لافريك اون بارتيكوليي باش لي فوندامونتو كاينين سون سوليد مكاينش إشكال على لي فوندامونتو ديال التجاري سي سولمون لو سيكتور كي اون فاز كريتيك اي سي نورمال. دونك شكرا بزاف ليكم ما تنساوش تابوناو إلا كنتو مازال ما تابونيتوش ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله تري بروشينمون.